السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في لا فيديو اللي فات درت معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 6 ليكزيرسيس 5، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 7 و 8 ونرجعوا دابا ليكزيرسيس 6. دونك في ليكزيرسيس عطاونا في لا بروميير كيستيون قالوا لنا فيريفيو واحد ليغاليتي تمايا. Vérifions que شنو قالوا لنا تمايا x au carré moins 2x تيقال شنو x moins 1 le tout au carré moins 1. مزيان. دوك هنايا كاينين جوج طرائق، كاين اللي غينطلق من هادي ويحاول يوصل لهادي، ولا كاين اللي غينطلق من هادي ويحاول يوصل لهادي. هنايا غادي تحاول ديفلوبي، ومن هنا غادي دير الفاكتوريزاسيون. هذه سهله، تحط هذه وتبقى غادي توصل لهذه سهله. انا غندير معكم هذه، من اخر غنمشي ننطلق من هذه ونحاول نوصل لهذه. اون x au carré moins 2x égale x au carré moins 2x. دابا شنو خص هاد moins 2x باش تولي x moins 1 لو تو كاري؟ خاصها بلس 1، ولكن ديك الان انا اللي زدتها، ايوا خصني نلقسها باش تبقى عندي المتساويه صحيحه. انا من اخر زدت زيرو. شنو هي موان زيرو؟ هي زيرو. واش هذه كتساوي؟ نعم صحيح هادشي، غير هو الا جبت ديما ملي تزيد شي حاجه خصك تنقصها باش تبقى عندك ليغاليتي صحيحه. دونك شنو هي هذه كامله راه هي اكس موان زان لو تو او كاري، وغادي تبقى لنا ديك موان زان. دونك اكس او كاري موان 2 اكس ايكال شنو اكس موان زان لو تو كاري موان زان. مزيان. نمشيو لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون عطاونا سوا اكس ابارتي لانترفال فيرمي 1 3، قالوا لنا مونطريو داك العجب. نعم. دونك سوا x appartient à l'intervalle fermé 1 3. مزيان. دونك قالوا لي لقى لونكادرومون تاع هادي. باش نلقى لونكادرومون تاع هادي ما غاديش نستعمل هادي، غادي نلقى لونكادرومون تاع هادي. علاش؟ لانني الا لقيت لونكادرومون تاع هادي راه هادي كتساوي هادي. دوك غنمشي ندير لونكادرومون تاع هادي غنمشي ندير ليها هاديك اكس موان زان لو تو او كاري موان زان، غندير ليها لونكادرومون. دونك اون اكس ابارتي لانترفال 1 فيرمي 1 3. الور اش معنات هادي؟ كتعني بان اكس راه كومبري او ايكال، علاش؟ لان لانترفال فيرمي اونتر 1 و 3. يلا شنو غندير باش نلقى هادشي؟ غادي نمشي ندير موان زان. دونك اكس موان زان، دونك 1 موان زان هي 0 و 3 موان زان اللي هي 2. هادشي كامل بوزيتيف، دونك عندي الحق ندير او كاري. ملي غندير او كاري بويسكو لونكادرومون كامل بوزيتيف، دونك غندير او كاري وما غاديش نغير لوردر. دونك تعطينا 0 او كاري 0 أس 2 أس 2 هي 0 و 2 أس 2 هي 4. مزيان. شنو غندير هنايا؟ غادي نمشي ندير موان زان. دونك اكس موان زان او كاري لو تو او كاري موان زان. دوك تعطينا 0 موان زان اللي هي موان زان و 4 موان زان اللي هي 3. مزيان. شحال كتساوي هادي؟ هادي غنمشي نعوضها بداكشي اللي كتساوي، راه كتساوي اكس او كاري موان 2 موان 2 اكس اوت. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ما درت والو، غير هادي عوضتها بداكشي اللي كتساوي، راه كتساوي اكس او كاري موان 2 اكس هي. دونك هاداك الشيء هما اللي قالوا لي مونطريو تمايا في لا كيسيون 2. نمشيو دابا لا تروازيام كيستيون بتيت ا. قالوا لي مونطري كو داك لونكادرومون تمايا
الا رديتو البال شنو عندي تمايا؟ عندي لونكادرومون تاع 3 على اكس كاري موان 2 اكس بلس 3. دونك تما شنو غندير؟ قلنا يلا اشنو غندير لهادي باش نلقى داكشي؟ شنو كاين تما في الدينوميناتور؟ شنو كاين في المقام؟ كاينه اكس كاري موان 2 اكس، ها هي. غادي نمشي لهنا، غادي غناجوتي هنا 3 وهنا 3 وهنا 3. مزيان. ملي غناجوتي هنا 3 موان 1 بلس 3 هي موان 2. هنا غناجوتي 3 غتعطيني اكس كاري موان 2 اكس بلس 3 ها هي، و 3 بلس 3 راه هي 6. الو سمحوا لي على التنكيش، هنا كتبت شويه صغير باش يكفاني هذا ليسباس ما نخرجش لكم على الكاميرا. اشنو غندير هنايا؟ دابا فين كاينه هادي تما في لا كيسيون؟ فين كاينه في الدينوميناتور. دونك غندوز عافاكم من راه درت واحد الخطا. هادشي انا موان 1 بلس 3 راه ماشي هي موان 2، هي 2. مزيان. دابا هادشي كامل بوزيتيف، دونك عندي الحق ندوز لانفيرس. علاش؟ لانه قبيله كون كانت موان 2 راه لا راه ما عنديش الحق ندير لانفيرس. دابا عندي لونكادرومون بوزيتيف، دونك عندي الحق ندوز لانفيرس. هي تا لانفيرس تاع اكس كاري موان 2 اكس بلس 3. ديما باش ندوز لانفيرس خص لونكادرومون كامل يكون بوزيتيف ولا كامل يكون نيجاتيف، وفي الحالات بجوج كنقلب لوردر. هنا انا غنخلي لوردر ولكن غنقلب البلايص. دونك لانفيرس تاع 6 هي 1 سور 6 وغنجيبها لهنا، و لانفيرس تاع 2 هي 1 سور 2. مزيان. اشنو باقي خصني باش نلقى داكشي اللي عطاوني تما؟ غادي نضرب فوا 3. غنضرب هنا في 3 وهنا في 3 وهنا في 3. ما غاديش نقلب لوردر لانني ضربت في 3 و 3 راه هي تانغيال بوزيتيف. دوك غتعطينا 3 سور 6. هادشي فوا 3 غتعطينا 3 على هادشي، هنا غتعطينا 3 سور 2. 3 فوا 1 دومي راه هي 3 سور 2. هنا 3 سور 6 غادي نسامبليفي ب 3 غتعطيني 1 2. علاش؟ لان 6 راه هي 3 فوا 2. غتمشي هاد 3 مع هاد 3 شحال غتبقى؟ غتبقى 3 سور 2، غتبقى 1 سور 2. علاش؟ لان كاين هنا هنا غتعطينا 3 على اكس كاري موان 2 اكس بلس 3، وهنا غتبقى عندنا 3 سور 2، وهو داكشي اللي قالوا لنا مونطريو. باش يكون مفهوم. قال لك في لا كيسيون اون ديدوير كو ولا ديدوير كو ديك لا فالور ابسولو تاع داكشي انفيريور من 1 دومي. ما قال لي غير ديدوير كو، دو غادي نستعمل داكشي اللي لقيت في بتيت ا. دونك اون مني على درت اون جبتها من نقدر نكتب هنا دابري بتيت ا اون هادشي. شنو غندير دابا باش نلقى داكشي تمايا؟ غنحاول ندير لونكادرومون تاع داكشي اللي لداخل. شنو باقي خصني؟ غندير موان 1. دوك غتعطينا 1 دومي موان 1. هنا غتعطيني 3 على اكس كاري موان 2 اكس بلس 3. ما تنساوش موان 1. هادشي كامل انفيريور ايكال شنو؟ 3 سور 2 موان 1. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. الور هنا 1 دومي واخا نمشي نبسط، هي نحاول نوحد المقام، نرجع لو دينوميناتور كومان اللي هو 2 نعاود نكتب هادشي موان 1
وهنايا عاوتاني غنحاول نرجع لو دينوميناتور كومان اللي هو 2. انا 2 على 2 راه هي 1 و 2 على 2 راه هي 1 ومع الموا عطينا موان 1. دوك عطينا موان 1 دومي هنا غتعطينا 1 دومي. الا لاحظتوا معايا هاد الشيء هذا، الا سميت هاد الشيء، الا خديت كامل هاد الشيء ودرتو كيساوي بسي، غتولي عندي بسي كومبري اونتر واحد العدد، هنا اغ وهنا موان اغ. علاش؟ لان هنا عندي ان دومي وهنا عندي موان ان دومي. دونك شوفوا معايا هاد لا بروبريتي هادي شنو كتقول لنا. ملي تكون عندي واحد بسي كومبري اونتر اغ، هنا نفس العدد غير هنا درنا بوزيتيف وهنا درنا اغ، هنا درنا داك العدد وهنا درنا موان داك العدد، وهنا عندي شي حاجه. اش كتعني هذاك الشيء؟ كتعني بان لا فالور ابسولو تاع ديك بسي، دونك لا فالور ابسولو اشنا هي بسي عندي في هذه الحاله؟ هي 3 على اكس او كاري موان 2 اكس بلس 3 موان 1. لا فالور ابسولو تاع بسي انفيريور مناش من اغ، ولكن رد البال خص تكون عندك هنا اغ وهنا موان اغ بحال هنا. دابا اغ هي ان دومي، هنا ان دومي وهنا موان ان دومي، دونك غندير هنا اغ اللي هي ان دومي. كون كانت هنا 5 وهنا موان 5 غندير هنا 5. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دونك كما قلت لكم في الاول تاع لا فيديو، قلت لكم لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 7 و 8. والله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.